السيدة هذه ذات مدام خليفة، هذه الروح عزيزه عند الله. الله سبحانه وتعالى فرشهم، راه بين بان هي قتلت راجلها هي ولا العاشق ديالها ولا الله اعلم، داكشي اللي كيكتبوا اللي كاين في داكشي اللي رايج دابا في الفيسبوك وداكشي في المواقع التواصل الاجتماعي. فهادشي كامل هو اننا بصح داك السيدة هنا كنعرفوا شحال هادي كانت شيخه صافي، شي كان و normal. راه كما يقول المثل المغربي كيقول لك حب الشيخات ما حيا ما مات، كلشي ديال الله، راه داكشي راه باين. خص الاعدام شنقا normal. علاش؟ هذا راه كتسمى السيبه، هذا خص الاعدام، وماشي الاعدام باش من بعد يعطيوها المؤبد، باش من بعد يعطيوها المحدد، هذا خص الاعدام نيشان، اعدام رميا بالراس. علاش تقتل السيد؟ شنو دار لها مسكين؟ علاش هاد الفتنة تكون عندنا هنا في هاد البلاد؟ والعكس حنا دولة اسلامية وكنحسوا بالمسؤولية، وملكنا عنده شعبية بالتواضع اللي فيه. علاش هاد السيدة تنوض دير هادشي كامل؟ حنا راه ماشي، حنا ماشي بلادنا، حنا ماشي ديال هادشي هذا. عادي انا كنهضر بحالي بحال اي مواطن، واي مواطن مغربي في ولد الشعب راه ما عجبوش هادشي اللي دارت السيدة مع العاشق ديالها، normal، هذا هو الواقع. انا ما عجبنيش الحال. انا بعدا فاش النهار الاول انا قلت واقيلا ديال الحكومة مع بن كيران، ياك ما هذا كيما هذا شي داخل. شوف هادشي اللي كنقول لك انا، راه المغاربة كاملين كيسحب لهم هادشي هذا، ولكن حتى انا واحد منهم. واحد كيقول لك ما هذا واقيلا بغى يطلع، ياك ما كان شي حرب. والقضية في الاخر جينا نشوف القضية غير ديال العشق الممنوع، يعني السيدة خائنة، والله سبحانه وتعالى قال لك الزاني والزانية 100 جلده، هادو خصهم اعدام. يعني هادو دابا المصيبة، هادو تفضحوا، تشوهوا، تفرشوا، وعاد نايضه في القتل، والروح عزيزه عند الله، حشومه. انا واحد المواطن ما عجبنيش الحال هادشي اللي.